ما اريدك صديق وتوقف انت وياي، ما اريدك صديق وتوقف انت وياي، اريد انك اخو مضموم للعازة. الله بياتي. ما اريدك صديق وتوقف انت وياي، اريد انك اخو مضموم للعازة، لان بعض الصداقة تميل ويا الريح، بس صنف الاخو تصير عكازة. لأن بعض الصداقة تميل ويا الريح، بس صنف الأخو تصير عكازة. أخوي أنت أو صديقي وتبقى عز الناس، وكل موقف إلك ما ظنه يتجازى. لأن بعض الصداقة تميل ويا الريح، بس صنف الأخو يصير عكازة. أخوي أنت وصديقي وتبقى عز الناس، وكل موقف إلك ما ظنه يتجازى.